اليوم بسوي بانكيك بيكون وربع طحينة أبيض. 3 أكفاش شاي بيكنج باودر، نتفة ملح، قرشة كبيرة سكر أبيض، خلطتهم مع بعض، صب فوقهم زبدة مذوبة 3 أكفاش أكل، وبيضة واحدة. أنا بستخدم هذا المحقان، صبهم فيه، شو يصير؟ تنقطون على كيفكم. أحط زبدة بهالمقلة، بعدين أصب فيهم البانكيك، بعدين أقلبهم بس. قص البانكيكة، افتحها كذي، حط داخلها ذرة فانيليا، شوية بيريز، تصير لقمة. عجيب، البانكيك حار وداخله برد، ممكن بعد كندر